السلام عليكم. غادي نشوفوا هنايا طريقة كيفاش غادي يمكننا نوجدوا الملف ديال التسجيل. الملف ديال التسجيل مطلوب فيه بعض الوثائق، هما مثلا غادي نلقاو لاتيستاسيون ديال الباك، لا كارت ناسيونال الواجهة اللي فيها الصورة، لا كارت ناسيونال الواجهة الخلفية، لا فيش دانسكريبسيون، هذيك الفيشي اللي تيليشارجيتو في الاول ديال الانسكريبسيون هو ديجا راه اون فورما بي دي اف. عندنا الرولوفي دو نوت ديال الباك والرولوفي دو نوت جلوبال. دونك هادو غادي نكونوا سكانيناهم سواء بالتليفون ولا باي طريقه. دونك راه غادي يكونوا عندنا الشكل دي زيماج، وديال الانسكريبسيون راه عندنا سو فورم دو فيشي بي دي اف. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي يمكننا نوجدوا الفيشي اللي غادي نحملوه. اولا غادي نحتاجوا بعض لي زوتي. دونك يمكن اللي عارف شي طريقه يمكن له يديرها. هنا غادي نديروا واحد الطريقه، ولكن اللي بغى يستعمل شي اداه اخرى كل واحد حر يستعمل اللي بغى. سواء كاين لي زوتي اللي كاينين ديجا في التليفون اللي عنده التليفون، سواء هنا غادي نستعملوا واحد المثال ان اكزامبل في الويندوز. دونك هنايا غادي نقلبوا على واحد الفيشي، نحلوا مثلا une fenêtre ديال الانترنت. on va rechercher un fichier qui s'appelle par exemple Clever PDF. دونك هذا c'est un exemple، mais اللي بغى يستعمل شي اداة اخرى يمكن له يستعملها. دونك انا غادي نمشيو هنايا نكليكيو لو سيت ديالو. دونك هاد لابليكاسيون اللي مزيان فيها، دونك يمكننا نستعملوها ديريكتومون سور انترنت، هذه هي الواجهه ديالها. دونك حنا اللي غادي نحتاجو دو زوتي، هذا مع هاد فيزيوني. دونك بي دي ايماج، دونك بلوتو هي ايماج اون بي دي اف هادي، وغادي نحتاجو فيزيوني بي دي اف. دونك اللي بغى يستعمل ديريكتومون سور انترنت يستعمل، اللي باغي ما بغاش يصيفط لي فيشي ديالو سور انترنت يمكن يستعمل يتيليشارجي لابليكاسيون باش يستعملها ديريكتومون سور البيسي ديالو. لابليكاسيون هي هادي كليفر بي دي اف، هادي بالنسبه للويندوز، هادي بالنسبه للماك. دونك حنا غادي نتيليشارجيو هادي ديال الويندوز، غادي نديرو هاد التيليشارجمون غراتوي. Donc le fichier une fois téléchargé، donc غادي انستالي لابليكاسيون انستالاسيون عاديه، ما غادي يبدل فيها حتى شي حاجه. سويون donc حنا on a déjà installé l'application. donc une fois il y a l'application déjà installée. donc si on lance l'application، دونك كتشوفوا ان تقريبا عندها نفس الواجهه بحال الواجهه ديال الانترنت. دونك اولا شنو غادي نستعملوا هاد التطبيق ايماج اون بي دي اف. علاش؟ لان حنايا عندنا لي فيشي اللي سكانينا الرولوفي الباك اكسيتيرا سو سون دي زيماج. دونك غادي نحاولوا نرجعوهم فيشي بي دي اف. دونك تو سامبلومون دونك غادي نكليكيو على ايماج اون بي دي اف. هنايا غادي يعطينا شنو هما لي فيشي اللي غادي نتيليشارجيو. دونك سوا غادي نديرو غليسي ولا نسيليكسيونيو لي فيشي. دونك حنا كانوا عندنا لي فيشي مجموعين في ان ريبرتوار. دونك يمكننا نختاروا لي كاع لي فيشي اللي عندنا. دونك الرولوفي دو نوت، لا كارت ناسيونال الظهر ديالها، الرولوفي دو نوت الباك، والرولوفي دو نوت جلوبال. غادي نديرو اوفرير. دونك هما حطوا لنا هنا لي زيماج اللي غادي نغيروهم. دونك هنايا خصنا ندير لهم التستيفه خص ديما يكون في نفس الوردر. غادي نختاروا الاول لا كارت ناسيونال، الجهه اللي فيها التصويره، الفيشي الزوج لا كارت ناسيونال الظهر ديالها، نديرو وراها الباك. دونك الا ما كانش الباك هو الاول يمكننا نبدلوه، نكليكيو عليه ونحولوه. دونك يمكننا نبدلو لهم البلايص. دونك عندنا قلنا الكارت ناسيونال
اللي فيها الصورة، لا كارت ناسيونال الظهر ديالها، الباك، الرولوفي دو نوت ديال الباك والرولوفي دو نوت جلوبال. دونك يمكن لكم تبدلوا التستيفة اللي بغيتو، دونك ماشي مشكل. دونك حنا باش غادي نردوها عادية، دونك نردو لا كارت ناسيونال 2. دونك هادي اون فوا يكون عندنا هذا غنختارو هنايا فين باغيين نسجلو الفيشي. غادي نحاولو نسجلوه في نفس فين عندنا كاع لي فيشي. غنديرو هنايا. دونك هنا الا بغينا نعطيولو واحد التسمية ديال الفيشي، انا مثلا غادي نسميوه دوسيي 2. وهنا اون فوا نختارو هادشي يكون عندنا كلشي مقاد، غادي نديرو كونفيرتير. دونك هنا سالينا من هاد العملية الأولى. غنحلو الدوسي ديالنا اللي كان فيه. غادي نلاحظو أول فيشي دوسيي 2 تكريا، غنحلوه مثلا بشي قارئ ديال لي فيشي PDF. غادي نشوفو بلي هادوك اللي درنا راه مرجعو كلهم PDF. دونك هي لا كارت ناسيونال الأول، الظهر ديال لا كارت ناسيونال، رجعت لاتيستاسيون ديال الباك، بعدنا الرولوفي دو نوت والرولوفي دو نوت جلوبال. دونك هذا العملية الأولى راح نرجع حولنا هادوك لي زيماج اللي كانوا عندنا ديال الوثائق رجعناهم PDF. دابا خص نجمعو هذيك ديال الوثيقة ديال التسجيل اللي خديناها في الأول، لأن هذيك إلا كنتو سجلتوها راه تسجل أوتوماتيكمون PDF. دونك دابا عندنا الوثيقة ديال التسجيل PDF، والدوسي هذا اللي صوبنا دابا حتى هو PDF. دونك دابا غادي نجمعو هاد لي دو فيشي باش يعطيونا فيشي واحد. دونك نرجعو لابليكاسيون ديالنا، نرجعو لنفس الفيشي. دونك لابليكاسيون دابا هنا غادي نستعملو هذيك سالينا منها، غادي نستعملو فيزيوني PDF. فيزيوني PDF تو سامبلومون هي يكون عندنا بليزيور PDF غادي نرجعوهم في واحد. راه نفس العملية اللي غادي نديرو فيزيوني PDF. دونك غادي نختارو لي فيشي، غادي نختارو لي دو فيشي اللي عندنا، غادي نفتحوهم. هنا نفس الشيء غادي نعاود نديرو الأول هذيك ديال لانسكريبسيون نديروها هي الأولى. دونك هنا لا ميم شوز إلا ما كانوا مختلفين يمكننا نبدلو لهم التستيفات. دونك غادي نديرو لا فيش هي الأولى ويتبعها الدوسي اللي درناه لي دو شوز. هنا لا ميم شوز غادي نختارو الفيشي ولا البلاص فين غادي نختارو توجور نفس الفيشي، غادي نديرو كومبيني والعملية تكون تسالت. إلا حلينا الفيشي غادي نلقاو غادي يكون مارجد بوان فايل هنايا. دونك يمكننا نبدلو التسمية وغادي نسميوه دوسي. دونك هذا هو الملف اللي غادي نحملوه السيت ديال لانسكريبسيون. دونك من غادي يطلب لكم غادي نحملو هاد الفيشي. دونك هادو دابا ما بقيناش محتاجينهم، اللي بغا يمحيهم اللي بغا يخليهم. دونك واحد يعرف بلي هذا هو الدوسي دانسكريبسيون. دونك من غادي تدخلوا للسيت ديال لانسكريبسيون، من يطلب منكم الفيشي الدوسي ديالكم غادي تعطيولو هاد الفيشي. والسلام عليكم وإلى اللقاء.